السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ان شاء الله نتمنى تكونوا بخير وفي صحة جيدة. ان شاء الله يلقاكم الفيديو هذا وانتم في احسن الاحوال. رمضان على الابواب، حبيت نقدم لكم هذه المقبلة نتاع الباذنجان، تقدروا تحتفظوا بها في الثلاجة لمدة طويلة. اذا تفضلوا حبيباتي تشوفوا المقادير. عندي هنا باذنجان مشوي، تقدروا قلت هذه المقبلة تخبيوها في الثلاجة وتجبدوها. اذا هنا شويت الباذنجان وقطعته، عندي طماطم كذلك انا شويتها نحيت لها القشور وقصيتها كما تشوفوا هكذا مربعات صغيره. عندي فلفل حلو شويته كذلك، تقدروا ديروا خليط بين الفلفل الحلو وحار. تقدروا تستعملوا كذلك شويه فلفل اخضر، يعني كما حبيتوا. هنا عندي شويه دبشه ومعدنوس، يعني أنا عندي كميه صغيره لكن نتوما ماذا بكم ديروا كميه اكبر. هنا هذه اللي لقيتها في الثلاجه. عندي ثوم، هنا عندي ملح وبابريكا وعندي كمون. الكمون راح نضيفه في الاخير. اذا تفضلوا حبيباتي تشوفوا الطريقه. نوس ودبشه والثوم، وعندي طبعا زيت زيتون وعندي كمون على وبابريكا ولا عكري. خاصه هنا في مقله هذه نديروا شويه كميه زيت زيتون. هنا في المقله درت كميه يعني لاباس بها، ديروا كميه كبيره شويه تاع الزيت زيتون. درت الثوم باش يطلق لنا البنه، بصح ما تخليوش يتحرق. هنا اضفت طماطم، وهنا السر باش المقبله هذه تبقى لكم مده يعني طويله في الثلاجه. لازم تخليو النار قويه هنا وتحاولوا الطماطم هذيك تتخلص كامل من الماء نتاعها، لاننا نعرفوا باللي الماء هو اللي يخسر لنا المقبله. حنا نحاولوا فقط حتى نشوفوا فقط بقى الزيت والطماطم هذيك يسمى تخلصت من الماء نتاعها. حبيباتنا كاين مقاطع من هنايا كانوا نحتى في روحي نصور راحوا لي، لكن دوك مع الشرح راح تفهموني مليح. حتى اذا كان راح المقطع انا دوك مع الشرح راح تفهموا. انا خليتها حتى تقلت مليح. ها تشوفوا الماء نتاعها كامل تخلص من الماء نتاعها. انا ضفت الفلفل الاحمر، لكن قلت لكم المقطع راح لي فلفل احمر مشوي. ضفت هنايا الدبشه والمعدنوس، تقدروا تضيفوا قلت لكم كميه اكبر. انا هذه اللي لقيتها. تعرفوا باللي نحاولوا نحتفظوا بهم في الثلاجه، لكن بالخف نلقاوهم صفاروا وذبلوا. على هذاك فقط لقيت هذه الشويه درتها. هنا عندي طماطم مصبره، ما تكثروش، فقط شوي كميه كنت تشوفوا فيا انا. نحاولوا نخليو هذيك كامل يتجمروا مع بعضهم. في الاخير راح نضيفوا الباذنجان المشوي. قلت لكم بعض المقاطع راحوا لي انايا. هنا بعد ما طاب الفلفل الحلو مليح مع الطماطم والثوم والدبشه والمعدنوس، ضفت في الاخير ضفت هذاك الباذنجان المشوي. راني ضفته هنا وراح لي المقطع عفوا، لكن يعني سهله مش حاجه صعيبه. كي يتقلاو الطماطم والفلفل هذا نضيفوا الباذنجان في الاخير ونخليوه يتجمر مليح، وحتى نشوفوها لبات الزيت، يعني الماء ما بقاش. ها كما تشوفوا لازم الماء ما يبقاش، لا نتاع الباذنجان لا نتاع الفلفل لا نتاع الطوماطيش. لازم فقط يبقى لنا الزيت. في الاخير نضيفوا الكمون. الكمون ما تضيفوش في الاول، ضيفوه في الاخير وتقدموها ولا تحتفظوا بها في الثلاجه وتجي والله تجي البنه ما شاء الله. هذه تقدروا حتى 10 ايام 15 يوم ما يصرى لها والو. فقط التزموا بالنصائح. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.